اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. سلام البنات، جيتكم فيديو جديد، نتمنى يعجبكم وتفرجوه للاخير. فيه وصفه تهبل تهبل. هنايا البنات نضت الصباح 7 تاع الصباح، نوضت خويا باه يروح يقرا. خويا كي ينوض اول حاجة يديرها يجي يطلع هذو الفراخ تاوعو، يشوف الماء، نغسلوا لهم ال plat هذاك تاعهم. المهم نطوايو لهم الحالة، نبداو عليهم هما الاولين. هنايا حليت الطاقة باش نطل يا البنات، كانت 7:30 ونلقى الجو. شوفوا لا اله الا الله محمد رسول الله، الضباب. هاكم تشوفوا في التلاميذ كيف راهم يطلعوا للثانويه، يعني وقت 7:30. شوفوا يعني لا اله الا الله محمد رسول الله، يعني ربي يلطف بينا وربي يغيثنا ان شاء الله يا ربي، غيث نافع، وربي يكون في العون الناس اللي تسكن في القرمود والاحياء القصديريه والتيرنات، والله في الشتاء يا حليلهم يا حليلهم. شوفوا من بعد جيتكم منا على البالكو تاع الكوزينة، شوفوا ما عرفتش كان يصب جليد ولا نو ولا، هاكم تشوفوا. شوفوا الضباب على البنات كيف راهو. شوفوا هنا كانت 8 البنات، وشوفوا الجو، شوفوا الجو تقول راي 10 تاع الليل ولا هي 8 تاع الصباح، يعني طلع النهار. شوفوا الجو البنات كيف راهو، يعني ربي يلطف بينا ان شاء الله، وربي يغيثنا، وربي يكون في عون الناس اللي بلا سكن، والناس اللي تبات البرا، والناس اللي يا حليل، ما ربي يعني يكون في عون هاد الناس. وهنا جيت نوجد الغداء، يعني كان البنات يعني صراحة يوم تاع لوبيا ولا محاجب ولا كسره تاع الشحمه، انا ما كنتش دايرة حسابي، كنت درت شي فلور في الماء. normalement البنات ديروا ماء وقارص وملح، انا ما كانش متوفر عندي القارص، درت الخل الابيض. هنا درت الثوم، الكركم، فلفل اكري، راس الحانوت. هذا كان البنات الفلفل تاع الشلوط، قصيت له هذوك les tiges تاعو des petits dés باه نديرهم. اللي عندها دبشه ولا معدنوس دير. ووجدت الحبة تاعي تاع البيضة البنات هاي مغسوله، حطيتها بجنب. هنا وزدت la sauce tomate، درت طماطم 2 حبات، درت البصله هذيك تاع الشلوطه البنات وقتها انا نموت عليها surtout بالبربوشه تاع الحليب. ودرتها البنات شوية ثوم وملح، راس الحانوت والاكري، ولا شوية فلفل اكري احمر حلو. هنا بعد ما تقلات البنات ضفت لها مغرفه طماطم، وضفت لها كاس هذاك المعروف بكاس ام وليد ماء، وحليت الطماطم هذيك وخليتها طيب، نقصت لها خلاص. هنا جيت كسرت هذيك الحبة تاعي تاع البيض، وزدت لها كمية من la chapelure بهذه الطريقة، وندير الشيفلور تاعي البنات. جا بنين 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 لواحد الدرجة، جربوا ردوا لي بالخبر. اللي ما تحبش la chapelure تقدر دير الفارينه. والله يا البنات جا بنين بنين روعه. هنايا كنت قليت والبنات كان شوية حبيبات خدعوني، اللي هي هذيك la sauce tomate وجدت، زدت قليت حبه بطاطا برك وحطيتها فيها البنات، وبديت نستف في الشيفلور تاعي. وهنا كان خويا يهضر معايا ويقول لي وين هي الشاشيه وين الصباط الفلاني، صبت شوية انا برك جبت كلش، جبت كلش. راني نهضر معاه وحاكمه التليفون بيدي ونصور، مانيش نحسب راني نصور في التبسي الاخر وانني مع اللي راني نهز منه، يعني هرجني والله غير هرجني. وزاد كانت جات العين يعني كيما نقولوا سوا سوا. المهم هنا دوك نحط لكم كيفاه ستفتو في الصحن. هنا باه فقت، شوفوا كيفاه ستفتو، صدقوني يا البنات جا بنين بنين هكا. ومن بعد كل واحد سربيتو يعني 2 حبات وشوية sauce tomate. هنايا درت له قلت لكم هذيك تاع البصل تاع الشلوط، واللي عندها القارص تزيد تحت القارص يجي روعه. انا الايامات هذو ان شاء الله نطلع لباتنا ونجيب الدبشه والمعدنوس، ولا نروح لمروانه puisque هنا في واد الماء ما كانش. وهنا نكونوا البنات وصلنا لنهاية الفيديو. تهلاو في رواحكم بزاف بزاف، ونحبكم قد الدنيا. ما تنسونيش ب j'aime وتعليق ومتابعة للقناة وتفعيل الجرس، وبارطاجيو لي الفيديو في جميع مواقع التواصل الاجتماعي عفوا. سلام.